وصلنا الآن إلى اليوم الأول للغزو العراقي على الكويت، وسموك ذكرت في لقاء سابق أنك كنت في إجازة خاصة. نعم. كلمني في البداية كيف تلقيت الخبر، بعدها راح نتدرج في الأحداث. أنا كنت في واشنطن في طريقي للأرجنتين لقضاء إجازة مع الأولاد. فمساء الأول من أغسطس ذهبنا لمشاهدة فيلم في السينما مع الأولاد، وأثناء وجودي في العرض السينمائي حسيت دقة على كتفي، والتفيت لقيت بواب السينما يقول لي في مكالمة هاتفية لك. فخرجت طبعا، ولم يكن في خاطري شيء سوى أنه أمر يتعلق بأمور خاصة، إن كان العائلة أو الوالدة الله يرحمها أو أحد من أفراد العائلة أصيب بشيء ولا حاجة اللي يستدعي أنه استدعى من السينما. هو ما قال لك منو اللي موجود على الخط؟ نعم. ما قال لك البواب مين اللي على الخط؟ لا ما قال أبدا. فشلت السماعة، وفي صديق لي كان مقيم في واشنطن وزميل عمل في مكتب الإعلام السعودي في واشنطن في ذلك الحين، قال لي بدون أي مقدمات، قال لي العراق غزو الكويت. طبعا قلت له أنا جاي على طول، والتفت على البواب السينما قلت له لو سمحت دور لنا تاكسي عشان نذهب للفندق. ودخلت صالة العرض وقلت للعائلة والأولاد يلا نتوكل على الله. هم طبعا كانوا مشغولين، سؤالهم ايش حصل والى اخره. طمنتهم قلت لهم لا ليس هناك شيء خاص، وانما العراق غزا الكويت فيجب ان نعود للفندق. لما عدت للفندق وجدت صديقي هناك، وعلى طول طبعا كلمت بالتلفون للملك فهد الله يرحمه. قال لي وينك فيه؟ قلت له أنا في واشنطن. قال طيب أجل أبقى في واشنطن، لأن بندر ما هو في واشنطن. وفعلا الأمير بندر ما كان في واشنطن، كان هو في إجازة أيضا. وقتها كان سفير، هو كان سفير في واشنطن، الأمير بندر والسلطان هو كان في إجازة أيضا. قال لي أبقى في واشنطن إلين يجيك بندر، وبعدين تعال ونسق مع الرئيس بوش والإدارة إيش اللي عندهم من معلومات وإلى آخره، وخلك على اتصال دائم بي. فعلى طول اتصلت بالبيت الأبيض، وأحد الموظفين هناك نسيت والله مين هو، يعني رد علي من مكتب الأمن القومي في البيت الأبيض، وكان أيامها الجنرال سكوكروفت هو رئيس مجلس مكتب الأمن القومي في البيت الأبيض. فرد علي وقال لي احنا على تواصل، والصبح هيجيك معلومات من CIA، او اذا كانت تحب تجي للCIA او البيت الابيض، الشيء اللي يناسبك نجتمع ونرتب. الصبح اللي راح يكون تاريخ 2 أغسطس بتوقيت امريكا، يكون 2 أغسطس توقيت امريكا. اي نعم. وكان ذلك طبعا على طول شغلنا محطات التلفزيون، وبدأت تبرز مشاهد الغزو، الدبابات اللي بدأت تدخل على ساحات مدينة الكويت وإلى آخره، وبعض إطلاق النار، وهذا يعني كله كان يعني تغطية حية في الحقيقة للغزو. وكان في بداية النقل عبر الأقمار الصناعية زي ما تذكر أيامها، يعني ما كانت وسائل الاتصال ما كانت زي ما هي اليوم. المهم ثاني يوم الصبح صار اجتماع مع مندوبين من CIA، أتوا للفندق بخرائط وبالمعلومات اللي عندهم، وبينت بصور الأقمار الصناعية أن الحشود التي كانت على الحدود اللي هي كان يدعي صدام أنها لمجرد مناورات وما وراها شيء، أنها فعلا بدأت تدخل على الكويت.
وذهبت البيت الأبيض بعد ذلك واجتمعت مع المسؤولين هناك. تذكر من اللي اجتمعت معاه؟ مع الجنرال سكوكرافت في اللي هو كان مسؤول الأمن القومي في ذلك الحين، وتم تبادل المعلومات. يعني طبعا اتصلت بمكتبي في الرياض لمعرفة ما لديهم من معلومات. خبروني أنه كان قبلها بيوم كان رصد حركات على الجزيرتين فيلكة ووربا اللي هي تابعة للكويت، أنه يعني شوهد وبلغ أعتقد المسؤولين في الكويت، ومصادر الاستخبارات السعودية رصدت قدوم أفراد من العراق على الجزيرتين هذه بأعداد صغيرة، يعني ما كانت يعني شيء ممكن يلفت الانتباه، بس إنه في يعني أقل من العشرات يعني في الجزيرتين يعني، وإنه بلغ عن الشيء هذا، بس ما حد يعني أخذ إنه هذا بداية لحشود بالدبابات والى آخره ستغزو الكويت. المهم فسار الموضوع هذا، وبقيت في واشنطن الين عاد الامير بندر لانه من اجازته جاء على الرياض. ثاني يوم وانا في واشنطن اتصل بي وزير الدفاع اللي هو ديك تشيني كان ايامها، وقال لي انا حاتوجه للمملكه. الامير سلطان ما هو في الرياض، فعلا الامير سلطان كان في دور نقاهه بعد عمليه جراحيه كان في المغرب، فمين حيستقبلني في الرياض؟ قلت له معالي الوزير لا تخشى، حيكون في المسؤولين اللي قائمين. وايامها كان الله يرحمه الامير عبد الرحمن بن عبد العزيز نائب وزير الدفاع. فقال لي انا في الطياره على العموم، وحاكلمك لما من الطياره علشان افهم بالضبط مين اللي حيستقبلني والى اخره. هذا تقريبا يوم 3 أغسطس. لا، هذا يوم مساء يوم 2 أغسطس على حسب ذاكرتي الآن. بدأ يتوجه ديك تشيني للرياض، وفعلا يعني بعد 2-3 قال لي أحكلمك بعد 2-3 وأنا في الجو. اتصل بي بالتلفون أنا في الأوتيل. المكالمة ما كانت واضحة في الحقيقة، طبعا زي ما ذكرت لك يعني أجهزة الاتصالات في ذلك الحين لم تكن زي ما هي الآن. المهم طمنته وقلت له الأمير عبد الرحمن هو اللي حيستقبلك في نائب وزير الدفاع في الرياض. وهذا اللي صار. صارت الاجتماعات في الرياض طبعا اللي حضرها الملك فهد وأيامها ولي عهد الأمير عبد الله والأمير عبد الرحمن بن عبد العزيز والأمير سعود الفيصل والأمير بندر بن سلطان. ولما انتهوا من هذه الاجتماعات الأمير بندر جاء لواشنطن. فلما جاء لواشنطن أنا رجعت للرياض على طول. تقريبا المدة اللي بقيت فيها في واشنطن حوالي 4-5 أيام. 4-5 أيام. أي نعم. كان أبرزها عملية فقط التواصل لجمع معلومات مع الأمريكان. هذا أكثر شيء تقريبا. كان يوميا يصير في لقاءات مع المسؤولين الأمريكان لمراجعة المعلومات اللي عندهم. وطبعا كان في اهتمام أنه الحشود العراقية كمان ما تغزو المملكة، مش بس يعني أنها اتجهت للكويت، لكن كان في إمكانية أنها تعبر الحدود السعودية أيضا.
بعد تقريبا 4 إلى 5 أيام وصل الأمير بندر وأنا رجعت إلى الرياض. نعم. أول ما رجعت إلى الرياض، طبعا راح أتكلم عن عدة محطات خلال هذا المحور إن شاء الله معاك، لكن أول ما وصلت الرياض أول مهمة طبعا جمع القيادات اللي في الاستخبارات لمعرفة ما لديهم من معلومات. طبعا احنا كان عندنا تواصل مع الأخوان في الكويت زي ما قلت لك، يعني طبعا الغزو ألغى هذه الصلة، لأنه المسؤولين اللي في الكويت، اللي منهم توجه للمملكة واللي منهم دخل في قبو زي ما سمعنا من قصص بعد ذلك يعني، وبقي في القبو ما يعرفوا عنه العراقيين، واللي كان خارج الكويت. فهذه الصلة بيننا وبين الكويت انقطعت، فصار لابد من التفكير في إيجاد وسائل للاتصال بالكويت. لما اجتمعت مع المسؤولين وعملنا حلقة عمل من المسؤولين لمتابعة الأوضاع في الغزو يوميا، ورصد كل ما ينشر أو يصدر أو يجلب من معلومات من الأصدقاء من وسائل الإعلام وإلى آخره، يعني لكي نصل إلى معرفة بالضبط إيش اللي حاصل في الكويت. ثم صار اللقاء بالمسؤولين، ملك فهد، وأيامها كان عين أعتقد في تلك الأيام، نسيت والله في أي يوم بالضبط، الأمير خالد بن سلطان كقائد للقوات العربية والإسلامية اللي بدأت تتوافد على المملكة في ذلك الحين بقيادة مشتركة يعني. هذا كان تقريبا في الأسبوع الثاني من الغزو. نعم تقريبا. بس تقدر ترجع للتواريخ أنت وتعرف بالضبط متى تعين الأمير خالد. وطبعا زرت القيادات العسكرية، الجيش والقوات الجوية وهيئة الأركان العامة السعودية لمعرفة ما لديهم هم كمان، لأنه عندهم وسائل رصد على الحدود وإلى آخره ممكن تفيدنا. يعني وصلت كانت مسألة تنوير لي فقط جمع معلومات، ايش اللي موجود في الميدان في الحقيقه. هني كان صدام حاشد على الحدود المملكه العربيه السعوديه، كان في قوات على الحدود، اي نعم، بس طبعا ما تحركت، وكانت ترصد يوميا من قبل الاقمار الصناعيه الامريكيه، ونزود بهذه الصور لمعرفه تحركاتها بالضبط، فما تحركت ابدا في ذلك الحين. كثير من الناس ينتقد المملكه وحتى السعوديين نفسه انه لماذا لم يكن عندنا دفاعات في الشمال الشرقي امام الحدود العراقيه، وحقيقه لم نخطط لها، وربما يعتبر خطأ، ولكن خطأ له اعذاره. الخطأ ان ما يكون هناك دفاعات. ما كان يتصور احد انه ياتي هجوم من العراق بعد ما صرفت المملكة عليها أكثر من 50 بليون دولار، بعد ما نصف قوات العراقية كانت بشراء من المملكة العربية السعودية ومن دول الخليج وخاصة الكويت. وهذا اللي حصل. طبعا هنا بدأت الأمور يعني تتخذ مجرى مؤسساتي من ناحية تشكيل لجان. مثلا تشكلت لجنة برئاسة الأمير سلطان الله يرحمه لوضع ترتيبات داخل المملكة عن إيش اللي ممكن يحصل. اجتمعت فيها عدة جهات حكومية من ضمنهم الاستخبارات العامة داخل المملكة. بأي معنى؟ من ناحية الترتيب لأي احتمالات، يعني إيش إمكانيات الدفاع المدني مثلا، إيش إمكانيات وزارة الصحة، إيش هل المدارس تستمر ما تستمر، يعني مثل هالأسئلة اللي هي جابهتنا كلنا لفجاءة الوضع اللي حصل من الغزو العراقي. خلينا نقول استعداد لكافة الأجهزة، معرفة إيش اللي متوفر من إمكانيات. تموين الغذاء، يعني إحنا أغلب الغذاء اللي بيجينا من الخارج،
يعني هل في ممكن يتعرض هالشيء لأي مخاطر؟ هل العراقيين ممكن يعملوا شيء يمنع؟ فكل هالاحتمالات كانت واردة. موضوع البترول والنفط، النقل، التصدير للنفط من ميناء راس تنورة مثلا أو الخفجي أو إلى آخره، يعني إيش اللي ممكن يتعرض له تحسبا لتحضير أو التطلع لما هي الاحتمالات اللي ممكن تأثر على وضع المملكة في الداخل. من ضمن الأشياء طبعا اللي ذكرت في ذلك الحين الجاليات الأجنبية اللي في المملكة، وخاصة من الدول اللي أعلنت تأييدها أو بان أنها مؤيدة للغزو العراقي للكويت، زي الأخوان اليمنيين، زي الأخوان الفلسطينيين، زي الأردنيين وهكذا. كيف ممكن أيضا نأمن حتى لا ينفجر الوضع؟ بالضبط، يعني لازم نضع إمكانية احتمالات أنهم ممكن يقوموا بشيء أو أحد يكون مندس منهم. فهذه كلها الأمور يعني مرت من خلال هذه اللجنة، ووضع برنامج للسعوديين بالذات. يعني مثلا أقر في من قبل هذه اللجنة ورفع للمسؤولين الملك فهد في ذلك الحين برنامج المتطوعين السعوديين اللي ممكن يدربوا لتوفير خدمات للقوات المسلحة السعودية، مثل خدمات صحية، مثل ناس يوفروا دوريات ليلية على بعض المناطق والمؤسسات والمنشآت الحاسة، دعم للقوات الرسمية من الدفاع والداخلية والحرس الوطني، واستقبال المتطوعين السعوديين لتدريبهم لهالأشياء، رجال ونساء. يعني كان في فتح الباب أيضا للنساء. نعم، يعني في الآن ممكن يقدموا خدمات في الطبابة واستقبال اللاجئين الكويتيين اللي كانوا بيجوا. يعني كان لابد من تحضير جهات للتعامل مع هذه الأمور اللي هي فعلا وقعت بعد ذلك على طول، يعني مباشرة منذ قام الغزو. فهذه من الأشياء اللي تم الاتفاق. ومن ضمن الأشياء اللي اتفق عليها ورفع بتوصيتها ووافق عليها اللي هو تشكيل لجنة لتحديد المسار الإعلامي المضاد للإعلام العراقي في مسألة الغزو. فهذه كانت شكلت وأنا رأست اللجنة من وزارة الداخلية، الحرس الوطني، وزارة الخارجية، وانتقي بعض الأساتذة الإعلام من الجامعات ليشتركوا بخبرتهم أو بنظرياتهم اللي ممكن يفيدون فيها. وزارة الإعلام طبعا كانت. تذكر بعض الأسماء اللي كانت أبرز الأسامي؟ والله ماني فاكر بعضها، يعني ماني فاكر في الحقيقة. يعني كلهم سعوديين؟ كلهم سعوديين، أي نعم، لتحضير المادة الإعلامية وتحضير وفود إعلامية لتجوب العالم لشرح الموقف الكويتي السعودي في مواجهة الإعلام العراقي اللي كان نشط جدا في ذلك الحين لاستقطاب الرأي العام العالمي بصفة عامة والعربي بصفة خاصة. ايش كثر هذه اللجنة، ايش كثر استمر عملها تقريبا طوال الفترة ولا كانت مؤقتة في البداية؟ لا، طول الوقت، من بداية الغزو إلى انتهاء الغزو. اسمها اللجنة الإعلامية؟ لم يكن لها اسم، بس يعني كان كلفت من قبل. بس هي منبثقة من اللجنة اللي كان يرأسها الأمير سلطان. أي نعم، هذه اللجنة الإعلامية. طيب. وفعلا بدأت تحضر مواد. يعني في أيامها طبعا كان في الفيديو كاسيت، هو كان الوسيلة لتصوير وإبراز الموقف الإعلامي السعودي الكويتي في ذلك الحين، أو بعض الأشرطة الكاسيت للسماع، يعني معلومات ولا كلام بعض الناس اللي تسجيل بعض الشواهد اللي حصلت من الغزو، يعني ما تعرض له الأخوان أو الأخوات في الكويت من أمور في الغزو اللي وصلت لنا من وسائل مختلفة. الصحافة كيف نتعامل معها، التصريحات اللي تصدر
وإلى آخره، وتجهيز شنطة، إذا كان صح التعبير شنطة معلومات فيها أمور مطبوعة وفيها كاسيت وفيها يشاهد زي الفيديو وكاسيت للسماع وإلى آخره، ويزود بها الوفود اللي حيروحوا لدول مختلفة لشرح الموقف الكويتي السعودي. طيب في بعد لجان أخرى شاركت فيها سموك منبثقة عن اللجنة المركزية اللي كانت برئاسة الأمير سلطان؟ يعني كان فيه المجموعات اللي يلتقي بها الملك فهد الله يرحمه، اللي تنوروا بإيش اللي حاصل من وزارة الدفاع، من الاستخبارات العامة، من وزارة الخارجية، من وزارة الداخلية، من الحرس الوطني. هذه كانت دائما تجتمع في قصر اليمامة، لأنه قصر اليمامة شكلت فيه غرفة عمليات لكي يبقى الملك فهد على اطلاع مباشر بما يدور في الساحة. هذه غير اللجنة اللي يرأسها الأمير سلطان؟ غير اللجنة اللي يرأسها، هذه كلها تتعلق بالأمور الأمنية أكثر من أي شيء آخر، بدون رئاسة، ولكن يرأسنا الملك فهد الله يرحمه. عندما يرى أنه يريد معلومات كان يكلم بالتلفون ونحضر ويتم تنويره بكيف التطورات، إعطاء خلينا نقول أبديت على الله على تزويده بإيش اللي حاصل، يعني من ترتيبات من إلى آخره. طيب بعد تقريبا في اليوم العاشر من الغزو أصدر الملك فهد قرار بفتح الحدود مع الكويت واستقبال اللاجئين الكويتيين في ذلك الوقت. الآن عندنا أيضا عنصر جديد دخل على الخط، أو تحدي جديد دخل على الخط، وهو استقبال أعداد كبيرة من الكويتيين اللي دخلوا المملكة. كيف كان التعامل مع هذا الموضوع؟ من خلال اللجنة اللي رأسها الأمير سلطان كان قرر تكوين لجان شعبية في المدن السعودية المختلفة لاستقبال اللاجئين الكويتيين. طبعا لم يكن في الذهن مطلقا الأعداد اللي ممكن تيجي، يعني أنا ما أدري الحين بالضبط كم اللي جو المملكة، بس يعني كانت أكثر من يعني مئات الألوف إذا كان صح التعبير، اللي أتوا إما ليبقوا في المملكة أو اللي يتوجهوا لأماكن أخرى. فكان لابد من توفير الدعم اللوجستي لمثل هذه الحشود اللي أتت من خيام، من أكل، من سيارات، من بنزين، من أدوية، من ملبس. في ناس جونا يعني ما عندهم إلا اللبس اللي عليهم، فيعني توفير كل هالخدمات هذه لهم من مدخلهم في الخفجي والنقاط الأخرى اللي دخلوا منها إلى وصولهم أماكن إقامتهم اللي وفرت لهم في ذلك الحين، إن كان في المنطقة الشرقية ولا في الرياض ولا في عرعر ولا في جدة ولا في أماكن مختلفة اللي فيها إمكانية لاستيعاب مثل هذه الأعداد من الإخوة والأخوات الكويتيين. وكانت اللجان الشعبية هي اللي تتولى أمر هؤلاء. اللجان الشعبية اللي سمح لها السعوديين أنهم يساعدون الله وقاموا يعني بدور كلهم يعني. ولا شك أنه كثير من الإخوة والأخوات الكويتيين اللي تعاملوا مع اللجان الشعبية، وكان فيه يعني في أشخاص لابد أنهم كلفوا من قبل القيادة الكويتية أنهم يتولوا هذه الأمور بالتنسيق مع اللجان الشعبية السعودية، اللي ساهموا مساهمة فعالة في تسهيل الأمور وتعريف الناس ببعض، وهذا مين، هذا عائلة مين، هذا يعني إيش اللي ممكن يتوفر له وهكذا. وصار فيه يعني تلاحم يعني تلقائي وإنساني يعني بديع في جماله البشري إذا كان صح التعبير، في مدن وقرى مختلفة يعني على كافة المستويات اللي صار تلقي اللاجئين الكويتيين والتعامل معهم. ذكرت أيضا سموك خلال الكلام أيضا موضوع القيادة الكويتية. أيضا القيادة الكويتية
انتقلت إلى الطائف. نعم. والآن عندنا مسؤولين كويتيين، أمير الكويت كان موجود، ولي العهد، والحكومة الكويتية كانت كلها في الطائف. كيف كان التعامل مع أو توفير الجانب الأمني، التعامل مع الحكومة الكويتية اللي كانت موجودة في الطائف؟ التعامل تم من خلال المسؤولين مباشرة، يعني الملك فهد مع الشيخ جابر، الأمير سلطان مع أيامها وزير الدفاع الشيخ سالم أعتقد كان الصباح، الأمير سعود الفيصل مع الشيخ صباح، الأمير نايف مع أيامها نسيت والله مين هو اللي كان وزير داخلية الحين في الكويت، الشيخ سعد طبعا، تعاملوا مع المسؤولين كلهم، يعني كان في تلقائيا تم الشيء هذا. والتلفونات يعني كانت شغالة دائما بينهم، والطائف ما هو بعيد من جدة. ثم لما انتقل الملك فهد للرياض بعد فترة الصيف أيضا يعني صار التواصل مباشرة بين الرياض والطائف من خلال الخطوط الجوية السعودية ومن خلال الطيران حق القوات المسلحة السعودية. فكان فيه يعني تلاحم قوي جدا بين القيادتين. وزارة الداخلية طبعا أجهزة الأمن الكويتية صار تنسيق بحيث أنه يتوفر لهم إمكانيات كانت مادية أو تدريبية أو غيرها. السلطات العراقية في ذلك الحين مشي عليها حكاية أنه يعني هذول بدو كل اللي همهم يعني ما يكون معه سلاح. مجلس التعاون العربي مثلا ما عدا مصر اللي هم الأردن وفلسطين واليمن بدأوا يطالبوا بأنه يكون هناك حل عربي. من الأمور المشهورة عن هذا اللقاء في مغادرته وعودته للأردن التفت الملك عبد الله على الملك عبد العزيز وقال له: يا عبد العزيز أنا أوصيك بعيالي، بدعم من الرئيس علي عبد الله صالح مطالبة بأجران وعسير وجيزان كأراضي يمنية.